وعلى الرغم من عدم وجود علاج لتوقف نمو الجنين إلا أنه قد تساعد بعض الطرق العلاجية في إبطاء توقف نمو الجنين أو تقليل تأثيره، ويتم تحديد العلاج بناء على السجل المرضي والصحة العامة للأم والتحسس تجاه نوع معين من الأدوية، بحيث تتضمن طرق العلاج على ما يأتي. أولا التغذية، فقد أظهرت الدراسات أن زيادة تغذية الأم خلال فترة الحمل قد تزيد من نمو الجنين. ثانيا الولادة، فقد تكون الولادة المبكرة الخيار الأمثل في حال وجود تهديد لحياة الجنين بسبب توقف النمو. ثالثا الراحة، فتساعد الراحة في الفراش على تحسين الدورة الدموية عند الجنين، ويمكن للأم اتباع مجموعة من الإجراءات التي من شأنها أن تساعد على الوقاية من التعرض لتوقف نمو الجنين. أولا الحفاظ على مواعيد زيارة الطبيب قبل الولادة جميعها، حيث يتيح ذلك اكتشاف المشاكل وعلاجها بشكل مبكر. ثانيا زيارة الطبيب في حال ملاحظة تغير في حركة الجنين، كما يجب استشارة الطبيب للتحقق من الآثار الجانبية للأدوية التي تأخذها الأم. ثالثا الحفاظ على الصحة الجيدة عن طريق تناول الأطعمة الصحية والسعرات الحرارية التي تساعد في الحفاظ على تغذية الجنين بشكل جيد. رابعا الحصول على الكثير من الراحة، بحيث تساعد الراحة الجنين على النمو. أخيرا اتباع نمط حياة صحي عن طريق الإقلاع عن التدخين وشرب الكحول وتناول المواد المخدرة.